في أزمة مصر والجزائر بفضل الله تبارك وتعالى تكلمت كلاما واضحا جدا في هذه الأزمة، لأنني عاشق لأهل الجزائر ومحب لأهل الجزائر وأشد على أيديهم لأنهم أبطال ولأنهم رجال. وقلت كلمات واضحة جدا، قلت لا يجوز أبدا لهذه الأمة العظيمة ولا يجوز للشعبين الفاضلين الكبيرين الكريمين شعب مصر وشعب الجزائر أن يتشاجرا وأن تدب بذور الفتنة بينهما بسبب هذه التفاهات، بسبب الهذل الذي تحول في حياة الأمة إلى جد. بل ووالله الذي لا إله غيره لم أقتصر على ذكر هذه الأزمة في القناة فقط، بل أذكر في منى في موسم الحج ذكرت ذلك لأنني رأيت كثرة من شبابنا الجزائريين قد التفوا حولي لسماع المحاضرات، وذكرتهم بذلك وحذرتهم من هذه الفتنة التي تراد لهذين الشعبين الفاضلين. فأنا أقول أخي الفاضل الحبيب، أبدا لا نترك أزمة من الأزمات التي تمر بها الأمة لا على المستوى العام ولا على المستوى الخاص إلا وتعرضنا لها ببيان الحق فيها من كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وآله وسلم.